ولك جاك سقف مال غرفة يخبل. باوع باوع الحديد الزين، ولك باوع الحديد الزين دخيل الله. هذا سقف مالي يسقف البيت، ولك يسقف البيت. وهذا تشينكو باوع وعلي سقف كامل بويا، ولك هذا سقف يخبل هو وحديده. هاي محجوزة مال ابو الحلابيس. لك بويا هاي مال بيت كامل الله وكيلكم. هلا هلا طلع سقف البيت. ولك بويا امي راح ازوجك. لك بابا خلنا نسقف البيت اول مرة. لك بابا هاي محجوزة تشينكو وحديد. هلا لكن النوب كله من هذا الزين القوي ابو الحلابيس. راح نسوي الغرفة، ايه راح نسوي الغرفة نسقفها بهاي شو اسمها الصورة مالتك. هلا باوع ابن الشياع. لك شنو هاي؟ انا ما ميت على ميت على الدنك. لك باوع البوري دخيل الله شلون يصير، شلون يصير مال الغرفة، شلون يصير مال سياج. هذا النهاية محجوزة، هذن محجوزات الحدايد. ولك اجانا سقف للبيت، اجانا سقف للبيت يا الله، اجانا سقف للبيت. لك هاي سقف البيت كله. باوع الدنق يا علي يا علي. ولكم باوع له باوع له باوع له. ولكم الله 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 الله. هاي اثنين، هاي صورتين كافيات، صورتين كافيات. الحديد مالتهن والتشينكو يسقفن البيت مال محمد الحلبوسي ومحمد الشياع، محمدنا ومحمدكم. هاي الحمد لله طلع الشيش. ترى ذا المحجوزات ما حد ياخذهن، بس انت الدعاية ناخذهن. باوع لهن. هلا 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 طلع السقف مال البيت. زبيد بويا.